أيها المواطنون أيتها المواطنات، صاحب الجلالة يخاطبكم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. شعبي العزيز، لقد من الله تعالى على المغرب عبر تاريخه العريق بنعمة الوحدة والتلاحم في كل الظروف والأحوال، وما الاحتفال بعيد العرش الذي نخلد اليوم ذكراه 19 إلى تجسيد للبيعة التي تربطنا بك والعهد المتبادل بيننا على الوفاء الدائم لثوابت المغرب ومقدساته والتضحية في سبيل وحدته واستقراره. فكان هذا العهد بين ملوك هذا الوطن وأبنائه وما يزال بمثابة الحصن المنيع الذي يحمي المغرب من مناورات الأعداء من مختلف التهديدات، كما مكننا من تجاوز الصعاب ومن تحقيق العديد من المكاسب والمنجزات التي نعتز بها في ظل الوحدة والأمن والاستقرار. فالمغرب هو وطننا وهو بيتنا المشترك، ويجب علينا جميعا أن نحافظ عليه ونساهم في تنميته وتقدمه. إن الوطنية الحقة تعزز الوحدة والتضامن، وخاصة في المراحل الصعبة، والمغاربة الأحرار لا تؤثر فيهم تقلبات الظروف رغم قساوتها أحيانا، بل تزيدهم إيمانا على إيمانهم وتقوي عزمهم على مواجهة الصعاب ورفع التحديات. وإني واثق أنهم لن يسمحوا لدعاة السلبية والعدمية وبائعي الأوهام باستغلال بعض الاختلالات للتطاول على أمن المغرب واستقراره أو لتبخيس مكاسبه ومنجزاته، لأنهم يدركون أن الخاسر الأكبر من إشاعة الفوضى والفتنة هو الوطن والمواطن على حد سواء. وسنواصل السير معا والعمل سويا لتجاوز المعيقات الظرفية والموضوعية وتوفير الظروف الملائمة لمواصلة تنفيذ البرامج والمشاريع التنموية وخلق فرص الشغل وضمان العيش الكريم. شعبي العزيز، إن تحقيق المنجزات وتصحيح الاختلالات ومعالجة أي مشكل اقتصادي أو اجتماعي يقتضي العمل الجماعي والتخطيط والتنسيق بين مختلف المؤسسات والفاعلين، وخاصة بين أعضاء الحكومة والأحزاب المكونة لها. كما ينبغي الترفع عن الخلافات الظرفية والعمل على تحسين أداء الإدارة وضمان السير السليم للمؤسسات بما يعزز الثقة والطمأنينة داخل المجتمع وبين كل مكوناته. ذلك أن قضايا المواطن لا تقبل التأجيل ولا الانتظار، لأنها لا ترتبط بفترة دون غيرها، والهيئات السياسية جادة هي التي تقف إلى جانب المواطن في السراء والضراء. والواقع أن الأحزاب تقوم بمجهودات من أجل النهوض بدورها، إلا أنه يتعين عليها استقطاب نخب جديدة وتعبئة الشباب للانخراط في العمل السياسي، لأن أبناء اليوم هم الذين يعرفون مشاكل ومتطلبات اليوم. كما يجب عليها العمل على تجديد أساليب وآليات
اشتغالها. فالمنتظر من مختلف الهيئات السياسية والحزبية التجاوب المستمر مع مطالب المواطنين والتفاؤل مع الأحداث والتطورات التي يعرفها المجتمع فور وقوعها، بل واستباقها بدل تركها تتفاقم وكأنها غير معنية بما يحدث. شعبي العزيز، إن الشأن الاجتماعي يحظى عندي باهتمام وانشغال بالغين كملك وكإنسان. فمنذ أن توليت العرش وأنا دائم الإصغاء لنبض المجتمع وللانتظارات المشروعة للمواطنين، ودائم العمل والأمل من أجل تحسين ظروفهم. وإذا كان ما أنجزه المغرب وما تحقق للمغاربة على مدى عقدين من الزمن يبعث على الارتياح والاعتزاز، فإنني في نفس الوقت أحس أن شيئا ما ينقصنا في المجال الاجتماعي، وسنواصل العمل إن شاء الله في هذا المجال بكل التزام وحزم حتى نتمكن جميعا من تحديد نقاط الضعف ومعالجتها. فحجم الخصاص الاجتماعي وسبل تحقيق العدالة الاجتماعية والمجالية من أهم الأسباب التي تدفعنا للدعوة في خطاب افتتاح البرلمان إلى تجديد النموذج التنموي الوطني. فليس من المنطق أن نجد أكثر من 100 برنامج للدعم والحماية الاجتماعية من مختلف الأحجام ترصد لها عشرات المليارات من الدراهم متشتتة بين العديد من القطاعات الوزارية والمتدخلين العموميين. وبالإضافة إلى ذلك فهي تعاني من التداخل ومن ضعف التناسق فيما بينها وعدم قدرتها على استهداف الفئات التي تستحقها. فكيف لهذه البرامج في ظل هذا الوضع أن تستجيب بفعالية لحاجيات المواطنين وأن يلمسوا أثرها؟ ولا داعي للتذكير هنا بأننا لا نقوم بالنقد من أجل النقد، وإنما نعتبر أن النقد ذاتي فضيلة وظاهرة صحية كلما اقترن القول بالفعل والإصلاح. وفي هذا الصدد فإننا نعتبر المبادرة الجديدة لإحداث السجل الاجتماعي الموحد بداية واعدة لتحسين مردودية البرامج الاجتماعية تدريجيا وعلى المدى القريب والمتوسط، وهو نظام وطني لتسجيل الأسر قصد الاستفادة من برامج دعم اجتماعي على أن يتم تحديد تلك التي تستحق ذلك فعلا عبر اعتماد معايير دقيقة وموضوعية وباستعمال التكنولوجيات الحديثة. إن الأمر يتعلق بمشروع اجتماعي استراتيجي وطموح يهم فئات واسعة من المغاربة، فهو أكبر من أن يعكس مجرد برنامج حكومي لولاية واحدة أو رؤية قطاع وزاري أو فاعل حزبي أو سياسي. شعبي العزيز، إن طموحي للنهوض بالأوضاع الاجتماعية يفوق بكثير وضع آلية أو برنامج مهما بلغت أهميته. لذا أدعو الحكومة وجميع الفاعلين المعنيين للقيام بإعادة هيكلة شاملة وعميقة للبرامج والسياسات الوطنية في مجال الدعم والحماية الاجتماعية، وكذا رفع اقتراحات بشأن تخييمها، وهو ما يتطلب اعتماد مقاربة تشاركية وبعد النظر والنفس الطويل والسرعة في التنفيذ أيضا، مع تثمين المكاسب والاستفادة من التجارب الناجحة. وفي انتظار أن يعطي هذا الإصلاح ثماره كاملة، فإننا نحث على اتخاذ مجموعة من التدابير الاجتماعية المرحلية في انسجام مع إعادة الهيكلة التي نتوخاها. وإني أدعو الحكومة إلى الانكباب على إعدادها في أقرب الآجال وإطلاع على تقدمها بشكل دوري، وحتى يكون الأثر مباشرا وملموسا فإني أؤكد على التركيز على المبادرات المستعجلة في المجالات التالية: أولا، إعطاء دفعة قوية لبرامج دعم التمدرس ومحاربة الحظر المدرسي ابتداء من الدخول المدرسي المقبل، بما في ذلك برنامج تيسير للدعم المالي للتمدرس والتعليم الأولي والنقل المدرسي والمطاعم المدرسية والداخليات، وكل ذلك من أجل التخفيف من التكاليف التي تتحملها الأسر ودعمها في سبيل مواصلة أبنائها للدراسة والتكوين. ثانيا، إطلاق المرحلة الثالثة من المبادرة الوطنية للتنمية البشرية
وتعزيز مكاسبها وإعادة توجيه برامجها للنهوض بالرأسمال البشري والأجيال الصاعدة، ودعم الفئات في وضعية صعبة، وإطلاق جيل جديد من المبادرات المدرة للدخل ولفرص الشغل. ثالثا، تصحيح الاختلالات التي يعرفها تنفيذ برنامج التغطية الصحية غمد، بموازاة مع إعادة النظر بشكل جذري في المنظومة الوطنية للصحة التي تعرف تفاوتات صارخة وضعفا في التدبير. رابعا، الإسراع بإنجاح الحوار الاجتماعي، حيث ندعو مختلف الفرقاء الاجتماعيين إلى استحضار المصلحة العليا والتحلي بروح المسؤولية والتوافق قصد بلورة ميثاق اجتماعي متوازن ومستدام، بما يضمن تنافسية المقاولة ويدعم القدرة الشرائية للطبقة الشغيلة بالقطاعين العام والخاص. وهنا أقول للحكومة أن الحوار الاجتماعي واجب ولا بد منه، وينبغي اعتماده بشكل غير منقطع، وعليها أن تجتمع بالنقابات وتتواصل معها بانتظام بغض النظر عما يمكن أن يفرزه هذا الحوار من نتائج. وارتباطا بهذا الموضوع، فإنني كنت ولا أزال مقتنعا بأن أسمى أشكال الحماية الاجتماعية والذي يأتي من طريق خلق فرص الشغل المنتج والضمان للكرامة. والواقع أنه لا يمكن توفير فرص الشغل أو إيجاد منظومة اجتماعية أصلية ولائقة إلا بإحداث نقلة نوعية في مجالات الاستثمار ودعم قطاع الإنتاج الوطني. ولهذه الغاية فإنه يتعين على الخصوص العمل على إنجاح 3 أوراش أساسية. أولها إصدار ميثاق لا تمركز الإداري داخل أجل لا يتعدى نهاية شهر أكتوبر المقبل، بما يتيح للمسؤولين المحليين اتخاذ القرارات وتنفيذ برامج التنمية الاقتصادية والاجتماعية في انسجام وتكامل مع الجهوية المتقدمة. وثانيها الإسراع بإخراج الميثاق الجديد للاستثمار، وبتفعيل إصلاح المراكز الجهوية للاستثمار وتمكينها من الصلاحيات اللازمة للقيام بدورها، مثل الموافقة على القرارات بأغلبية الأعضاء الحاضرين عوض الإجماع المعمول به حاليا، وتجميع كل اللجان المعنية بالاستثمار في لجنة جهوية موحدة، وذلك لوضع حد للعراقيل والتبريرات التي تدفع بها بعض القطاعات الوزارية. وثالثها اعتماد نصوص قانونية تنص من جهة على تحديد أجل أقصاه شهر لعدد من الإدارات للرد على الطلبات المتعلقة بالاستثمار، مع التأكيد على أن عدم جوابها داخل هذا الأجل يعد بمثابة موافقة من قبلها. ومن جهة ثانية على أن لا تطلب أي إدارة عمومية من المستثمر وثائق أو معلومات تتوفر لدى إدارة عمومية أخرى، إذ يرجع للمرافق العمومية التنسيق فيما بينها وتبادل المعلومات بالاستفادة مما توفره المعلوميات والتكنولوجيات الحديثة. وإننا نتوخى أن تشكل هذه الإجراءات الحاسمة حافزا قويا وغير مسبوق للاستثمار وخلق فرص الشغل وتحسين جودة الخدمات التي تقدمها للمواطن، والحد من التماطل الذي ينتج عنه السقوط في الرشوة كما يعرف ذلك جميع المغاربة. كما ستشكل دافعا لإصلاح الإدارة تمكن من تفعيل مبدأ المحاسبة والوقوف على أماكن التعثر التي تعاكس هذا الإصلاح. ويتعين العمل على جعل هذه الإجراءات أمرا واقع فيما يخص مجال الاستثمار، على أن يتم تعميمها على كافة علاقات الإدارة مع المواطن، غير أن النصوص مهما بلغت جودتها تبقى رهينة بمدى جدية والتزام كل مسؤول إداري بحسن تطبيقها. كما نؤكد على ضرورة تحيين برامج المواكبة الموجهة للمقاولات بما في ذلك المتعلقة بتسهيل ولوج التمويل وبالرفع من إنتاجيتها وتأهيل مواردها البشرية. ويبقى الهدف المنشود هو الارتقاء بتنافسية المقاولة المغربية وبقدرتها على التصدير وخلق فرص الشغل، ولا سيما منها المقاولات الصغرى والمتوسطة
التي تستدعي اهتماما خاصا لكونها تشكل 95% من النسيج الاقتصادي الوطني. ذلك أن المقاولة المنتجة تحتاج اليوم إلى مزيد من ثقة الدولة والمجتمع لكي يستعيد الاستثمار مستواه المطلوب ويتم الانتقال من حالة الانتظار السلبية إلى المبادرة الجادة المشبعة بروح الابتكار. فاستعادة الحيوية والاقتصادية تظل مرتبطة بمدى انخراط المقاولة وتجديد ثقافة الأمان واستثمار المؤهلات المتعددة التي يتيحها المغرب مع استحضار رهانات التنافسية الدولية بل والحروب الاقتصادية أحيانا. شعبي العزيز، إن حرصنا على النهوض بالأوضاع الاجتماعية ورفع التحديات الاقتصادية لا يعادله إلا عملنا على الحفاظ على الموارد الاستراتيجية لبلادنا وتثمينها، وفي مقدمتها الماء اعتبارا لدوره الرئيسي في التنمية والاستقرار. قال تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي. صدق الله العظيم. فالمخطط الوطني للماء يجب أن يعالج مختلف الإشكالات المرتبطة بالموارد المائية خلال 30 سنة قادمة، كما أن الحكومة والمؤسسات المختصة مطالبة باتخاذ تدابير استعجالية وتعبئة كل الوسائل لمعالجة الحالات الطارئة المتعلقة بالنقص في تزويد السكان بالماء الصالح للشرب وتوفير مياه سقي المواشي خاصة في فصل الصيف. ولهذه الغاية ما فتئنا نؤكد على ضرورة مواصلة سياسة بناء السدود التي يعد المغرب رائدا فيها، وقد حرصت على السير على هذا النهج، حيث تم بناء 30 سدا من مختلف الأحجام خلال 18 سنة الماضية. شعبي العزيز، إن المغرب بماضيه وحاضره ومستقبله أمانة في أعناقنا جميعا. لقد حققنا معا العديد من المنجزات في مختلف المجالات، ولن نتمكن من رفع التحديات وتحقيق التطلعات إلا في إطار الوحدة والتضامن والاستقرار والإيمان بوحدة المصير في السراء والضراء والتحلي بروح الوطنية الصادقة والمواطنة المسؤولة. وما أحوجنا اليوم في ظل ما تعرفه بلادنا من تطورات إلى التشبث بقيمنا الدينية والوطنية الراسخة واستحضار التضحيات التي قدمها أجدادنا من أجل أن يظل المغرب بلدا موحد كامل السيادة وموفور الكرامة. ولا يسعنا في هذا المقام إلا أن نستحضر بكل إجلال وإكبار لأرواح الطاهرة لشهداء المغرب الأبرار، وفي مقدمتهم جدنا ووالدنا المنعمان جلالة الملك محمد الخامس وجلالة الملك حسن الثاني أكرم الله مثواهما. كما نوجه تحية تقدير إلى كافة مكونات قواتنا المسلحة الملكية والدرك الملكي والقوات المساعدة والأمن الوطني والوقاية المدنية على تجندهم الدائم تحت قيادتنا للدفاع عن وحدة الوطن وصيانة أمنه واستقراره. ونود أن نشيد بالعمل الإنساني والاجتماعي التي تقوم به القوات المسلحة الملكية داخل الوطن وخارجه، وخاصة من خلال المستشفى الميداني في غزة للتخفيف من معاناة أشقائنا الفلسطينيين ودعم صمودهم، وكذا بمخيم الزعتري لينضاف إلى دورها الإنساني والطبي سابقا بالعديد من الدول الإفريقية الشقيقة. وستجدني شعبي العزيز كما عهدتني دائما خديمك الأول الحريص على الإنصات لانشغالاتك والتجاوب مع مطالبك والمؤتمن على حقوقك ومقدساتك. قال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرج ويرزقه من حيث لا يحتسب. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.